العرس العادي تقام لك الا درتي الحلوة والماكله وكاع، كي ما يكونش بزاف غاشي عندك يقدر يلحق لك 20 30 مليون. كاين اعراس يلحقوا حتى 150 مليون. انا نهضروا على العرس برك يعني. عرس. الصاله. نهار العرس برك، نهار كي تجيب نهار العروسة. العرس برك. الحلوة والماكله والمشروبات وكاع هذا تقدر تلحق لك حتى 150 مليون. 150 مليون. نعم. بلا ما نحكيو على الصاله وبلا ما نحكيو بلا على ما جهاز نحكيو. العروسه. اكيد تهضروا نهضر على الحلوة والماكلة. ماناش نهضروا على التصديره والحوايج. والو، 150 مليون تلحق لك. كاين ناس انا خدمت عراس لحقوا حتى 1500 شخص. 1500 شخص تكلف من حلوتها، من ماكلتها، من كلش، تلحق لك 150 مليون. مش.